تدرون شنو اصعب شغله بالنسبة لي؟ اذا قال لي الزبون اريد انعطر على ذوقك، هنا راح اظل محتار شلون راح ارضية. شوفوا. اخوي انت ابو عطور، والذوق مالك اكيد يخبل من شي منه، وقلت لك انت ثقة وسلعتك نظيفة. اهم شيء اخوي يكون فوحان وثبات. كل من نمشي بالشارع ويشوف نستني عليه يقول لي هذا عطرك حلو، الله يرحم والديك. ذوقك قرار، واي عطر انا قابل به. تعالوا خلينا نشوف شنو راح نعطيه، تعالوا وياي. جاي يشوفون هاي العطور، طبعا هذن كلهن حلوات ولكن يعتمد على الذوق، فهنا أنا محتار شنو انطيه، ولكن بالاخير قررت انطيه هذا العطر. طبعا هذا العطر اذا خذيته اصلي كلش راقي، هذا ثباته يوم كامل، فوحانه 6 ساعات. طبعا هذا عندي الاصلي، فد عطر راقي بشكل، اسمه دومنت. منو مجرب هذا العطر؟ ايش رايكم به؟ طبعا هسه راح نوديه له ونشوف شنو رايه. تعالوا خلينا نجهزه. شباب جاي يشوفون هاي الشيشة، هاي الشيشة 30 ملي، سعرها 7000. لحد هنا عطر والباقي كحول. وهنا جهزنا الطلبية وراح ندزها ويا الطلبيات الباقية. واخيرا قبل لا اقول لكم شنو رد علي، خليني اقول لكم عن العطر. شباب العطر هادئ، يعني مو قوي ويصير مزعج للناس، لا عطر هادئ، ثباتيته حلوة، فوحانه حلو، العطر كلش طيب. اكيد الاذواق مختلفة، خلينا نشوف اللي مجربينه. شنو رايكم بعطر دومنت؟ كتبوا لنا بالتعليقات. اللي يريد يحجز هذا العطر خيراسني على انستغرام ويكتب لي اريد ان عطر دومنت، يرمي لي عطر اظل محتار يا عطر، فخلي يكتب لي اريد ان عطر دومنت. تدلل، التوصيل موجود جميع محافظات العراق. مثل ما قلت لكم الشيشة ب 7000، واذا تريد هيك شيشة جملة هم موجودة، راسلني على حسابي وتدلل. طبعا هاي 100 مل زيت بدون كحول، راسلني على حساب الانستغرام وتدلل. خليني اراويكم هذا الرد.